ايام وسط البحر ياك. الله على هادشي، هذا هو. 3 ايام وسط البحر في 3 دقائق. واول نهار فاش كنتي غادي البحر، ضروري خاصنا نهبطوا la glace، حيت الحوت اللي غادي تصايديه في مده 3 ايام باش يبقى مزيان ما يطرى ليه والو. من بعد هنا ساليت ومشيت عند خويا يوسف، تا هو نعاونو، حتى هو بدا كيعمر فريكوات ديال la glace باش يبقاو مزيانين. وهنا البحرية كاملين هابطين كيهبطوا الكاشطي باش يمشيو ترزقوا الله على مولانا. وهنا كنا سالينا كلشي، بقى خاصنا غير نمشيو نترزقوا الله. وشدينا طريق في البحر، تقريبا واحد 4 سوايع ديال الطريق. موراها ملي كالينا الشباك وسالينا، لهنا كنطيبوا في العشاء ديالنا مع السي يوسف اللي معاشرين معاه. الشيوه ديال البحرية نصيبوا الطاجين. ونهار الثاني مشينا قصدنا الشباك ديالنا نمشيو نترزقوا بهم الله. على بركة الله، هذه اخر كالة ياك. ما غاديش نصور لكم، راه الصباح كتمارة. شوفوا معايا اخر كالة كيفاش غتكون ان شاء الله. هنايا واحد المشكله، فيما كنطلعوا الشباك كيطلعوا كاملين مبرومين في الاول، واللي ما عارفش شنو هي الشباك مبرومين، هي كيطلعوا كاملين ملوين، وضروري خاص تطلع مفروقه باش من بغيت تكاليها تجيك ساهله. وهنايا ردينا طلعت لينا البوقه اللي مفكوكه، كانت يلاه ضاربه. من بعد فرقنا الشباك وما بقاوش مبرومين، وبديت كندوز في الشبكة وكطلع لي شي طعم كنحيدو، ولكن المشكلة في السلك كيشد لينا في الشباك، وبعد الخطرات كاع ما كيبان لك وكيبقى مخبل لك الشبكه. هذا كاع مضروبه، هذه ما كتكالش، رجعوها تعيش، هاي رجعوها تعيش. شكون اللي عاد سميتها؟ هنا كنا سالينا الخدمة ديالنا دا النهار الثاني، وتعشينا مع الرئيس السعيد اللي تهلا فينا، وقلنا ضروري تذوق كبده ديال الموسيل حيتاش ما عمرني واكله انايا. الله الله الله. من بعد ملي كلنا كبده ديال الموسيل وعجباتني، ودابا جا وقت باجو في العشاء اللي غادي نصايبوه في الطاجين. هنا حطيناه ودرنا عليه العطريه وخليت يوسف يكمل كلشي. اوه باجو يا باجو. وفي النهار الثالث سيبنا المربيطه اللي كنا رابطين فيها، والرياس اللي كنا معاشرين معاهم سيبوا تامهم مشي يقلبوا على الرزق ديالهم. وهنا بقات لينا اخر كال. هنا جا الرئيس عمي سعيد يعاوننا، وضروري اللي كانوا في ليك معاشرين ضروري الشي كيعاون في الشي. وفاش ناضي الرئيس فكان غير كتبغي تفك شي حوته كتغمض عيني كتبقى تفكت، والا طلع شي تخبيله ديال الشبكة ولا شي حوته هو اللي كيفك، انا غير كنبقى ندوز في الشبكة. هنايا طلعت لينا الشبكة كاع مقطعه حيت كتواغله لينا وقطعنا ليها الزردي ديالها. وهادشي فاش كيطلع لك الدم الشباك كيبدا يتقطعوا لك في شي بلاد قاصحة فيها غير الحجر، ولكن ما عندك ما دير، غير الصبر حتى يعطيك العاطي. البركة ها هو. الله على هادشي، هذا هو السبع. شوفوا مو قداش، تبارك الله. انا حي نكملوا خدمه، حي حي. احنا 3 ايام وسط البحر ياك، ويلا سالينا الحمد لله. دابا اش باقي؟ باقي روينا شوية نطلعوا هادشي. ها هو الماء ديال ال crabe كيتشوى لهنايا، تلقى الصوت ها هو، فهمتي؟ تخسيخ شوية صراحة في البياخي. هنايا كنا سالينا الخدمة ديالنا، الله يعاون.